اهلا وسهلا حبيبي ابو امير. تفضل. ابو امير يقول ايش عندك طيور هنا انت؟ والله انا عندي هنا هذا الفيلم الثاني طبعا. ايه ايه نعم. بالمانيا، هاي بالمانيا مقاطعه بورنين اللي قبل شهر. 1 بايرن مقاطعه 7 بايرن 2018. 1/7 2018. نعم. ايش عندك هنا طيور؟ انا عندي هنا مساكي ورماديات، يعني هن ذني اني جني من قبل واحد اسمه ابو حيدر من سويسرا. ايه وكاثرت بيهن وقسم بين يعني من بزرات منا ومنا ضربتن وكوبين لا صافيات، وذني فرخات الرماديات يذبن ربع بط. ايه ايه وذيك الفوق طالعه عنبرليه الفوق بالصندوق. ايه ابوها فضي وامها مسكيه عجب بط، كانت طلعت عنبرليه. ذيك الفوق هذيك. ايه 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 عنبرليه فوق. ايه ابو مهند عندك مات ابو علي السماوي؟ عندي مال ابو علي السماوي عندي 4. عندي سماسم ايه عجب بط وواحده مفتوحه، وعندي رماديه مفتوحه. ايه ما شاء الله ما شاء الله. يعني انا حاكي ويا الرجال ابو علي السماوي، وان شاء الله هو يسمعني واقدر يعني هذا. انا مره دزيت له فيديو وهو قال لي ذني مالاتي، قلت له ذني جني مو من قبل، مو من عنده يعني دايركت، من شخص اسمه ابو حيدر بسويسرا. يعني ابو حيدر موجود ويقدر يقول يعني صدق او كذب. احنا ما نكذب على، بس بالبرج اللاخ. ذني كيف بالبرج اللاخ. بالبرج التبزير، وذني همين مبزرات. هسه اجيب لك ذني الفرخات. هذني مثلا هذني مضربات مثلا من نثيه مال ابو علي السماوي، وفحل لا من عندي يعني. يعني حتى واحد يكون صادق. رماديات حلوات هيك ما شاء الله. ما بس انا الصراحه يعني ما مخرج من عندي، لان هنا الصقوره مأذيني. واخاف يعني ياخذون من عندي هوايه شو اسمه. فاني ما اقدر اقول يعني طارن عندي 10 ساعات و20 ساعه. واحد يحكي ضميره. واحد يحكي ضميره فعلا. بس انه طيور حلوات يعني، ويعني ان شاء الله يكونون طيارات امنه. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله بالتوفيق بهن. الله يخليك. هذا مفرق مسكي همين مضرب. نص من مالت ابو علي السماوي، يعني امه مسكيه طالعه مسكيه، والفحل لا من عندي. خوش درق عندك ما شاء الله. البيع من عندي اذا حد خابرك، اذا حد راد من عندك. والله ليش لا؟ اذا واحد يريد انسان محترم مثلك. الله يخليك الله يسلمك رحم الله والديك الله يسلمك. ممنون الله يسلمك. حط رقم تليفونك. ان شاء الله. ايش قد رقم تليفونك ايش قد؟ 01 76 61 91 35 34. المانيا. المانيا. وهم هيك وعندي البرج الاخر منه. يلا اشوفكم فيلم الاخ. باي. اذني الاحمر هذا شو اسمه زاجل يعني. زاجل هذا لا مو ازرق. باي.